محطوط عليه قالبين طوب سمكري يخنق طفلا ويلقي جثمانه بترعة الكوم الأحمر. والدة المجنى عليه كان سند الوحيدة. ماشي يوم حلو في حياته. أدهم طفل لم يتخطى عمر 14 عاما، ينتمى إلى عائلة بسيطة. انفصل والداه بالطلاق، فترك بلدته في محافظة الفيوم وحضر إلى منطقة بشتيلة في الجيزة رفقة أمه التي تزوجت من آخر وأنجبت طفلين. هذا اليوم لم يعد حتى منتصف الليل إلى بيته، واستمر الحال كما هو أسبوعا كاملا، ووالدته لا تكف عن الذهاب والمجاء إلى المستشفيات ومركز شرطة أوسيم، وتدلي بأوصاف الابن وملابسه التي خرج بها بلا عودة، وتحكى تفاصيل حياته وكيف جاء معها من الفيوم إلى بشتيلا ليكون بجوارها كتفا بكتفا بعدما تخلى عنه أبوه ولم يرضي بالإنفاق عليه، مؤكدة أنه ليس لديه عداوات مع آخرين وطوب الأرض بيحبه. وقف ينقذ سائقا كان عطلان بالتوك توك بتاعه على الطريق. أدهم الموقف الذي أدهشها قبل أيام من اختفاء ابنها. كنت ماشية معه ووقف فجأة، ولما سألته إيه هلا بتعملي ده، قال لي يا أمي علشان لما أتزنق ألاقي اللي يقف جنبي، فيما كانت الشرطة تبلغ الأم بالعثور على جثمان الطفل بترعة الكوم الأحمر مقتولا لتصرخ ملقاش لا ينجده. محطوط ومحطوط على صدره ورجله قالبين طوب. كانت نهاية أدهم من مأساوية وفق والدته التي أضافت: طلب منه أحد الأشخاص توصيله إلى الكوم الأحمر، ونزل من التوك توك بحجة إجراء مكالمة تليفون، ولفن لابن من الناحية الثانية وخنقه بإيده لحد ما مات ورماه في الترعة. عائزة حق ابن مكنتش متوقعة يكون ده مصيره. قبل وفاته بأيام شاركني حلمه. أما نفس يكون عندنا بيت بتاعنا لوحدنا، وجمع مبلغ ودفعه تأمين لشقة إيجار، وقال لي كل شهر هسدده عشان نقعد فيها بعيدا.